اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل بقى صينية بطاطس كده جميلة ني في ني. يلا بينا. أنا خرطت البطاطساية، خرطت بصلتين، رشت عليهم رشة ملح، وحطيت عليهم شوية فلفل أسمر أهمت. نمسك بقى البصلتين كده اللي قطعناهم، طبعا صينية البطاطس بتحب البصل. امسكهم ادعكهم بايدي كده شويه ينزلوا ميتهم كده عشان تبقى طعم البصلايه مسكره وجميله. وقطعت عليهم قرن فلفل رومي. قشرت البطاطس طبعا وغسلتها، نزلت على الفلفل والبصل. ونقلب بقى، محدش يقول بتقلبي بايدك ليه، احنا طبعا الاكل ده بناكله ايدينا طبعا في المطبخ، كل شويه بنغسلها. نزلت طبعا بالبطاطس وقلبت كويس جدا كله عشان كل الخليط يبقى مع على بعضه. هنزل دلوقتي بالطماطم، القوطة ضربتها في شفشق الخلاط وصفتها عشان احنا مش بنحب تفل الطماطم. واقلب بقى كده واشوفها محتاجة ايه مني تاني. طبعا احط دلوقتي معلقتين سمنة او احط معلقتين زيت اللي عندك، تحطي توابلك. انا بحط توابل فلفل اسمر وكزبرة. بحط واحدة ماجي، واظبط الملح بتاعي واحطها على العين البوتاجاز تغلي شويه. طبعا هحط عليها، انا حطيت كده معلقتين سمنه، احط عليها عندي وركين فراخ هحطهم، الموجودين عندي هحطهم. بس حطيتهم على البوتاجاز بياخدوا غلوه. انا بحب اشوح الفراخ قبل ما احطها على صينيه البطاطس او اخدها غلوه. انا كنت النهارده خدتها غلوه عشان هعمل عايزه شويه شوربه، اعمل ايه لسان عصفور. ماشي. هنا طلعت طبعا وركين الفراخ بعد ما خدوا غلوة، حطيتهم على وش البطاطس بعد ما البطاطس برضو خدت لها غلوتين. خدت معلقتين صلصة من صينية البطاطس حطيتهم على الفراخ. هجيب طبعا دلوقتي ورقة فويل احطها عليها واسيبها تغلي شوية على البوتاجاز، بعد كده ندسها في الفرن عشان تطلع الفراخ وشها متحمر زي ما انتم شايفين كده. شايفين البطاطس اتسبكت وشكل الفراخ عامل ازاي. ما شاء الله، الف هنا وشفا لكل اللي هياكل منها. وما تنسونيش في اللايك والشير، واقول لكم بقى دلوقتي ايه. سلام عليكم، واسيبكم في امان الله وحفظه.